تظاهر الآلاف وسط العاصمة الإسبانية مدريد للمطالبة باحترام القانون الدولي واستقلال الصحراء الغربية، ورفع المشاركون في المسيرة التي دعا إليها منسق الدولة للمنظمات التضامنية مع الشعب الصحراوي والجالية الصحراوية في الخارج، رفعوا شعارات المغرب مذنب، إسبانيا مسؤولة، المغرب قاتل، إسبانيا ترعى، وعاش نضال الشعب الصحراوي، بحضور شبابي كبير وجمع من الممثلين السياسيين الإسبان ضمن فعاليات مخلدة للذكرى 48 لتوقيع الاتفاقات الثلاثية لمدريد التي أجهضت عملية إنهاء استعمار الصحراء الغربية وبدأت مرحلة من الاحتلال العسكري والانتهاكات المنهجية لحقوق الإنسان وانتهاك دائم للشرعية الدولية، كما ورد في بيان قرئ في نهاية المسيرة.